جات عندي سيده هضرت معايا، قالت لي، سيده كبيرة في السن، 55 سنه، قالت لي: حنان، انا مشيت عند الدكتور. قلت لها: نعم. قالت لي: وطلب مني بانني عندي الم في الظهر، في السنسور الطهره. سمعوا هذه القصة هذه. قالت لي: مشيت عند الدكتور وقال لي لازم عليك تتزوج ولا خصك تشوف شي ولد باقي صغير ولا هذا. قالت لي: هذا كيضحك عليا. قلت لها: لا، قال لك الصح. قلت لها: الدكتور قال لك الصح. قالت لي: كيفاش؟ ما فهمتش. قلت لها: لان ديك الحيوانات المنوية دائما للالم، كمسكرات للالم. اللي عنده الحرق الراس، اللي عنده الم في العظام، ما عمركم سمعتوها؟ الممارسة الجنسيه، الحيوانات المنويه. ايوا عائشه، فاطمه، رقيه، نوضي لاله، تقعدي ليا لاله، راه الدواء ها هو. لا ما تقعدش تسنى عند المشعوذ وعند المخروط وعند فلان وعند بدنان. الرواجل ديالك شنق عليها الحبيبة العزيزه، نوضي تقعدي ليا. الام المفاصل، الام المفاصل هذه طبيا، الام اللي عنده الحرق في السنسور الطاهر، اللي عنده الحرق في الركبه، رجلو، العظام، فهمتوا؟ غا حيدوا عليا الباستيات وحيدوا عليا كل شيء. اجي والكعبه، اللي ما يسمع يسمع. نوضوا جمعوا راسكم. اللي عندها شي راجل تشبر فيه، هذه هي النصيحة كنقولها. اللي عندها شي راجل تشبر. انا ما كنقولش.